حبوكي وركان وميثاق، أحلى شباب أكراد، نورونا هون بالبيت الدمشقي بأطيب أكلة قشة، وأحلى تحية برية جوية بحرية لكل الأكراد. نوروا، أهلا وسهلا فيكم.